باهي، au même temps نفس السؤال عكس السؤال هذا. قلنا وراها راجل وعندها راجل يمول فيها، واحد مضروب فيها على الاخر وقد مقطع روحه باش تكون هي موجوده. لكن كي انت زاد تعمل في هذا الكل يوم، مسرح و chroniqueuse وسينما والتلفزه والدنيا الكل وما تروحش و défilé ات وكل جو هذا الكل، وقتاش تلقى الوقت باش تاخذ راجل وباش تلقاو لك، كيفاش تلقاو لك راجل؟ فما وراضي بذا الكل، وبالعكس مشجعني على الاخر وحبني على خاطرني في ال domaine هذايا. و déjà كانت الحكاية انه قبل هو كان عايش في دبي، ما كانش عايش في تونس، كان عايش في دبي، كان يتفرج فيا ديما في ال météo، معناها هو ال fan نتاعي، وكان يقول لهم يجوا لصحابي يقول لهم ريتوها الطفلة هذيك باش نعرس بها. بالحق؟ هذيك باش ناخذها. والله جي ملول فددني انا شكون وهذا جي، والله كل ديما يبعث لي وين نطفي فيه وين فك عليا، البسني مريول خلع على الحم. حسيلو بعد بشوية بشوية لقيته محلي، لقيت فيه الحاجات اللي بالحق حاجتي بيهم، انه هو حنين. معناها تعرفت عليه على ال réseaux sociaux؟ لا لا. هو جاني sur place. يجيك يدق على وين يجيك sur place؟ en fait حسيلو هو قعد ديما يبعث لي sur فيسبوك ونهار كله يبعث لي، بالطبيعة من الاول لا وما على ال réseaux sociaux. فيسبوك. اما بعد قبلنا مش قعدنا حتى لين ولا ما يبعثلكش تدخل بعضك. صحيح، تولي حاجة نقصتك، صحيح. تقول يا اخي وين وش ما سالش عليا، زعما باش يبعث لي اليوم، زعما ليه؟ من بعد وانت في هذا الكل تطفيه وحقره ودنيا على الاخر مسكين. قلت له نحسك كي تعاركني تبدا تخلص في اللي عملته لك. سلتوا زاد تتعاركوا، هي بس ال dossier بدات تجبد. donc voilà، donc bon هو اكثر حاجة توا اللي نتعاركوا عليها، c'est vrai عندك الحق، الوقت. بالحق وقتي ياسر ولا مضبوط، معناها وليت نكمل نخرج 7 متاع الصباح نكمل 10 نص الليل، ماضي ساعة، يقول لي خير وقت باش نقابلك. لا لا زيد احكي لي كيفاش تطورت العلاقة، ما يهمنيش. تطورت العلاقة تقابلنا. كيفاش الشخص هذا خلينا من برنامج انا اليوم نلقى scoop. لا كيفاش تعرفت على fan نتاعها وهي star وباش تاخذ fan غني برشا؟ عادي ça va الحمد لله. عادي ايش معناها عادي؟ عادي ça va معناها كريهبته الطيارة نتاعو ال yacht عادي زوالي صحيح. لا لا ça va عادي، خير من الناس واقل من الناس وكيما الناس عادي، معناها على الاخر انا déjà هبلتنا خير من الناس واقل من الناس وكيما التنشينه هذايا شكون صحيح شكون يطلع زعما. donc du coup تقابلت انا وياه، عطيته فرصة. كي تقابلتوا physiquement من الاول؟ محلاه، ليه محلاه على الاخر. هو محلاه في التصور، ظهر لك محلاه؟ في التصور ما يهبطش برشا تصاور، عنده تصويره ولا زوز. ما عندوش كي يقول لي انا ma vie privée ما نحبش نهبطها sur فيسبوك. انت على انا base مشيت قابلته؟ على انا base مشينا تقابلنا. لا لا كيما قلت انت وليت ولا عندي manque مثلا كي ولا ما عادش يبعث لي ولا ما عادش موجود، وليت نستنى في message وهاي وقتاش يبعث لي message. donc قررت نهار؟ قررت نهار، قال لي نحب نتقابلوا، راني روحت من دبي و je vais m'installer هوني في تونس وشحال بيرويا هوني الكل، donc يلزمنا نتقابلوا. هي قلت pourquoi pas. تقبلنا حكينا، حسيت bien sûr انت اول حاجة فما feeling، خاطر خلينا من ال feeling الكشخه. beau gosse beau gosse محلي. فماش feeling مع الكشخه من الاول ساعة؟ ليه محلي محلي voilà، عنده القبول ومحلي وعنده القبول، ومن بعد ال feeling جاي. بعد ال feeling جاي، bon هو من اول مرة تقابلنا فما هكا ال courant هذاك اللي ضرب، فهمت؟ حسيت فيه الحاجات اللي ينجموا يكملوني انا كيف كيف. قال لي قد ما كنت نتخيلك محلاك وهكا و sympathique و spontanée ما كنتش نتخيل لهالدرجة هذيا. نتخيل يقول لك العكس. هو ليه مش بيه وانا مضروبة في روحي ياسر كلي نتاع هكا وين ليه وكل. تشقنس ودنيا. تشقنس جملة كيما تعرفني، donc قاعدين على رواحنا normal، فدلكنا ضحكنا spontanée كيما العباد الكل تعرفني، وكا ان شاء الله ربي يسهل. معناها انا نحط في بلاصتي في الراجل هذا بخلاف معناها نعرفك وزميله ودنيا، الراجل يحقق في امنيته، كان fan يلقى روحه مضروبة فيه اول مرة ويعارك فيها. عرفت معناها الراجل كان ولا يطالب بحقه والدنيا عارك فيها ويدخل. اول مرة تقابلت مع اصحابه انا قصته حلوة، مش قصتك انت حلوة، قصته هو حلوة. اول ما تقابلنا مع اصحابه وقتها ما نعرفهمش ترشقوا بالضحك، قلت بيهم هذوما يضحكوا عليا، قالوا لي ليه؟ خاطر ماناش مصدقين اللي انت بالحق، معناها tellement كنا قالوا لي كنا نضحكوا عليه، يا ودي فاش تحكي راك تفلم راهو، وهو وقت عنده شكون déjà معناها عنده شكون في حياته ليه راهو impossible راهو معناها حكاية ما تصيرش، بديت تحكي لي بيا تو تاخذها كلي هكا، من بعد ça va. معناها كي قاعدة تقول تتاخذها كانك قاعدة تقول الحكاية sérieuse مش تاع صحبه وكهو معناها. اي هي sérieuse بالطبيعة. sérieuse ما نعملش حاجة مش sérieuse. معناها تختار خطبك. مازلت، bon، خطبه خاطر عندنا شوية مشاكل في الدار، بابا مريض وكل، donc ربي يشفيه. عندنا شوية مشاكل في لكن الدار. معناها الحكاية ماشية للعرس ولل projet بتاع. هيا مبروك، هنيئا لك، ربي ميرسي. ربي يهني les fans الكل.